الموت في سبيل الله شهادة، والحياة في سبيل الله سيادة وصديقية، والصديقين قدمهم الله على الشهداء في محكم التنزيل. سيدنا إبراهيم يقول إيه بقى عن الحياة في سبيل الله؟ يقول إن صلاتي. شوف الصدق، كيف أن الإنسان يطبق ولا يزال الرجل يصدق، وكلمة لا يزال دي يعني ما فيش بين الصدق والصدق سقطة. ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وكلمة صديق دي يعني مرافق لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، قريب من حضرة النبي، قريب من الله سبحانه وتعالى، في موطن أقل بقليل، في موطن التماس والخدمة تحت ظلال أقدام الأنبياء. سيدنا إبراهيم يوصف الصدق ده، يقول يوصف الحياة في سبيل الله. آية يا أخوانا جمعت جوامع التعايش مع الله، جوامع العبودية لله، جوامع الصدق مع الله في آية واحدة. بيقول إيه؟ ربنا بيقول لسيدنا إبراهيم قل إن صلاتي ونسكي. ده تلقين من إيه؟ من الله، بيعرفوا الحياة في سبيل الله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي، يبقى الحياة لله ومماتي، يبقى قدم الحياة في سبيل الله على الممات في سبيل الله. إزاي تكون حياتي في سبيل الله؟ قل إن صلاتي ونسكي، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي. بيعلمك إن ربنا ما بيتقصدش في الجامع بس، بيعلمك إن ربنا ما بيتعبدش في حلقات الذكر بس، بيعلمك إن ربنا مش كل الوقت فيه أذكار. سيدنا علي زين العابدين يقول اللهم اجعل ذكري بالعينين بكاء، واجعل ذكري بالأذنين إصغاء، واجعل ذكري بالجسد وفاء، واجعل ذكري باليدين عطاء، واجعل ذكري بالقلب رضا وتسليم. هذا مفهوم العبودية لدى أهل الله. كل حركات الإنسان وسكناته تكون منسجمة بالصدق مع الله. فيقول إن صلاتي ونسكي، هذه العبادات ظواهر الجوارح. وإيه كمان؟ قال ومحياي. أيوة محياي ده الأكل، الأكل لله، أيوة ما بستعين بيه على طاعة الله. ودي من أعظم المواطن الخطيرة، لأنها تاكل حلال ولا مش حلال، عايزة امتحان، عايزة نجاح. طب هنقتصد في العيش ولا مش هنقتصد؟ لأن عدم القصد في العيش هيخليني ما اعرفش أصلي، أبقى عقبال ما أوفي احتياجات بطني ألاقي الأذان بيدن وأنا ما عنديش وقت للصلاة. من لم يقتصد في عيشه لن يعيش عيش أهل الله. لأن سيدنا النبي لما جه يبني المسجد، وفي أعز مواطن الغزوات الصعبة، لما جم لسيدنا النبي قالوا له يا رسول الله هلا جعلناه لك عريشا كعريش موسى، يعني نعمل لك كده جلسة كده فخمة وقعدة حلوة. قال لا، الأمر أعجل من ذلك، الدنيا أقل وأصغر بكتير من كده، الأمر أعجل من ذلك. وكان يستحسن أن ينشد الصحابة ويتغنون بقولهم اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فارحم الأنصار والمهاجرة. الله، شوف الشعار بتاعهم في غزواتهم، اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. المفروض الآخرة تبقى موت. قال لا، ما احنا عايشينها من هنا، ما الجنة مش من هنا، وانت مستني لما تموت ويعرضوا عمالك وتشوفها تدخل جنة ولا نار. ما ظواهر ده باينة من هنا. شوف ساعة ما بيتنادى على الأذان انت في الجامع ولا في أنهي مكان. شوف ساعة ربنا سبحانه وتعالى ما بيقولوا بكرة رمضان انت ناوي على الصيام ولا ناوي تلعب. شوف ألا نجدك حيث نهيناك ولا نفتقدك حيث أمرناك، والطاعة تجمعنا والمعاصي تفرقنا. حي على الوداد. هذا مذهب حياة. الدين يا عباد الله ليس فقط في المسجد، الدين دين حياة. بتلبس جلبيتك، قالوا يا رسول الله
الرجل يلبس جميلا ويأكل جميلا، قال إن الله جميل يحب الجمال. لما رأى النبي واحد مبهدل في نفسه قال له يا أخي روح صلح نفسك، إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. يبقى حتى هدومك الحلوة دي عبادة، حتى نظافة جسمك، احتياج جسمك إلى المية عبادة، الأكل عبادة، الشرب عبادة، الكلمة الطيبة بتقولها الإنسان تجبر بها خاطره عبادة، المسامحة عبادة، الملاطفة عبادة، جبران الخواطر عبادة، بسط الأيادي للمساكين عبادة، الوقوف لدين الله عبادة. يا عباد الله إن الجنة لا تدخل بالموت، بل إن سيدنا عمر بن الخطاب كان في عهده شاب دائما يصلي. أنا طولت آخر حاجة. كان في شاب دائما يصلي معاه الفجر، كل يوم يصلي الفجر جماعة كده، والولد ده حلو كده، شاب طالع للدنيا نشأ في عبادة ربه. وبعدين فجأة سيدنا عمر يسأل على الواد مش لاقيه، صاحبنا ما هو متربي على عينين النبي ولا تعد عيناك عنهم، يدور دايما على حبايبه. هو فلان ما بيجيش ليه؟ قالوا له ايه ده حصل له حادث. ايه؟ قال مات. ليه ما قلتوش طيب حتى نعزي اهله ولا نصلي عليه؟ ودونا نشوف ابوه فين. ولدي كان ملتزما يصلي الفجر في جماعة ولا يعصاش ربنا ابدا، وفجأة حصلت له نكبة مما يحصل لواحد من السائرين. تذكر قول الله عز وجل إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا. قال له يا أبتاه إذا أنا مت فلا تعلم أمير المؤمنين لعل الله يخبره ببصيرة بحالي فأفتضح بين معاشر الأحياء. فلما مات الولد صلى عليه أهل الحي كده في سكوت ودفنوه. وبعدين سيدنا عمر قال له تعالى وريني مكان دفنت ابنك فين، فوقف على قبره يقول يا هذا ولمن خاف مقام ربه جنتان. فنادى الولد من داخل القبر والله يا أمير المؤمنين لقد عشتهما. جنة الدنيا في طاعة الله. احنا مستنين ندخل الجنة لما نشوف الحور العين والكده. الجنة من هنا، الحياة في سبيل الله من هنا. تلذذوا بتكبيرة الإحرام، تلذذ بأنك موفق لذكر الملك العلام، تلذذوا بصحبة الصالحين، فإن الله وصف جنة الدنيا بصحبة الصالحين لما قال يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. أدي جنة الدنيا، وادخلي جنتي، أدي جنة الآخرة. لكن حاذروا يا عباد الله أن تهتف بكم شواغل الباطل عن نوازل الحق، أن تتخطفكم كلابيب الدنيا عن منازل الجنة التي أعدها الله في هذا العالم ونحن أحياء. الجنة من هنا. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هذه أول درجات الإسلام، أعلى رتب المعية، أعلى رتب التعايش مع الله بالعبودية، هي أنك تعيش حياتك لله وتصدق في كل حركاتك وسكناتك، تقصد بها وجه الله. حتى احتياجك إلى النوم اجعله طاعة، لتستعين بذلك النوم على راحة البدن ليستقيم له الوقوف بوظائف العبودية لله. وإلا كيف كنا نفهم قول النبي صلى الله عليه وسلم جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا؟ الأرض كانت مسجد للنبي ازاي؟ كل حركاته فيها عبادة، كل سكناته فيها عبادة. النبي أراد يوسع مشهد المسجد إلى أن الله سبحانه وتعالى فأينما تولوا فثم وجه الله، إلى أن وجه الله محرابه في كل مشهد، تجلى لي المحبوب في كل مشهد، فشاهدته في كل معنى وصورة، وقال أتدري من أنا؟ قلت بغيتي. ونوه الله النبي صلى الله عليه وسلم على مقام الصدق
في السير إلى الله بقوله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لا يصدق، مش بس في الكلام، في العزم، في العزيمة، في الأفعال، في التوجهات، في التوبة، في الذكر، في المحبة، في الأخوة، في قيام الليل، وفي معاهداته مع الله، في عهده مع شيخه، في صيانة الأمانة. إن الرجل لا يصدق، مش بس واقف عند كونه راضي عن نفسه صادق، لا، بيتحرى الصدق، يعني يتورع ويتهم نفسه برغم الصدق ده كله انه مش صادق. طب والنتيجة ايه يا رب؟ قال: حتى يكتب عند الله شهيدا ولا صديقا؟ حتى يكتب عند الله صديقا. والصديقية هي بشارة مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة، كأنه بيقول: حتى يكون معي في الجنة. شفتوا الوصول للرتب العالية جاي منين؟ من أول خطوة هتخطيها. عشان كده أبدأ بكلامي قلت لك النجاح عندنا من 1%. نية صادقة. يقول ابن عطاء الله السكندري رضي الله عنه: الأعمال صور لا روح فيها إلا وجود سر الإخلاص فيها. أي عمل بتعمله هو عبارة عن صورة نظر الله إليه، إلى موطن الصدق فيه، إلى موطن الإخلاص فيه، إلى موطن العزم الصادق فيه، إلى موطن الحب المخلص فيه. فلا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب. ده مش لسه ما ماتش، ده يبقى عايش في وسط الناس وهو صديق وهو جار للنبي صلى الله عليه وسلم.